التاشيره الالكترونيه، فرض المغرب التاشيره في la Coupe d'Afrique اللي غادي ننظموها بلادنا في 2025. قضية قانون في يعني كلشي مضبوط. التاشيره خصك ملي تدخل لبلادنا المغرب خص تكون عندك التاشيره. بلبل دروك تكلم هضر. طوطو القجع مركالك عطاك ال but سنيالك جمع. واش دوخ علينا؟ نتوما رانا جايين ورانا خاصك تكون خدام وعندك les fiches paie، fiche paie l'OMENA حنا نقولوا لها، يكون عندك باللي تدخل في الشهر قدا وقدا، ونعرفوك شكون انت ومين انت وعلاش جاي وكيفاش جاي، باش تدخل المغرب تفرج la Coupe d'Afrique وتقطع ال ticket، تقطع ال billet وتحجز l'hôtel. قضية قانون ولا البق ما يزهق. شنو يعرفوك؟ هدر هدر هدر، هذا هو القانون وما كان الى الامام سير. كتعوجوا علينا في فمكم ونهار نهار نتوما قالبين مخنا في التيك توك والروينه وكذا، وحنا ورانا جايين ورانا واش جاي. تجلس تجلس، والله ما تكون مربي ومتخلق لا دخلتو لهاد البلاد الشريفة المغرب. طومبو اجمع وطوي مكاني الى الامام. ان شاء الله مازال تشوف la Coupe d'Afrique والكره والتنظيم المحكم والجيد والدخول والكراسي والملاعب الرائعه. تتلف تتلف، والبلاد فين غادية؟ ما كان غير زايدة وتزيان والى الامام. اوي اوي اوي، انت غادي تدي على ودنيك، ولكن انت التاشيره باش ندخلوا التنظيم هذا عادي، خصوصا العديان الجيران راه ضروري، هذوك هما صحاب المشاكل. ما تدخلنا شي مشكل ولا تجيب لنا شي واحد ولا دير لنا الروينه ولا البلباله، وحنا غادي ننظموا كاس العالم وكبار وديما fort fort. لا والو، البق ما يزق، كلشي محسوب وكلشي مريقل. والله ما تكون ما عندك شهريه، ما عندك mandat، ما عندك والو، كاع ما تجيش باش تقولنا غادي نديرها طريق ولا كذا، راه ما فيهاش باش تمنظر باطل والو ولا فيديو ولا ما فيهاش. كلشي مضبوط، كلشي مريقل. التأشيرة الإلكترونية لمشاهدة الكأس الإفريقية إن شاء الله في المغرب اللي غادي تكون بلبلة، وتحجز التذكرة وشحال غادي تجلس، 4 أيام، 5 أيام في l'hôtel، 6 سيمانة وخوي اش نديرو بك. هذا هو اللي كاين، وان شاء الله مرحبا. وهذا هو القضية قانون وكيمي كيما نقولوا لها برافو، وديما الى الامام.